احنا الطفل هذا كاين قرار من وكيل الجمهورية يديه على 9 ويجيبوه على 12، يديه عادي. هذا الطريق جاني نهار السبت، قاعد انا وهذا عشيري قاعدين وهو جا. منين جا كنت قاعد انا، قلت هذا نجيبوا له خلينا نصدروه. جانا 8:30 السبت هذا اللي فات قبل العيد، داه جبناه له. الطفل يزهق، جدي هذا وانطق جدي جدي، احش احش احش. هزو باغي نوض نحكمو ما نخليش يديه. من بعد قلت لكم نعودوا في مشاكل، عيط لنا وكيل الدولة الجدارميه، نعودوا خليه يروح. هزوا منا طيشوا طول قدامه. نشغل انا والسيد هذا، طيشوا ظل يزهق، ما عندي ما نحكي لكم. طيب راح نهار السبت ما كان والو، هذه حقت الوحدة ما كانش. تحيرت امو، تحيرت ناناه، روح روح الجدارميه خبر. قلت لهم والو، حنا هذا عيد عيد، خليوه الغدوه الحد العود يكسيه ويجيبوه، يعود يكسيه الحد. انا نقعد ديما هنا، الكار الاخرى على 5 يلزم يجي، ما كانش. اهبط بطل la brigade، تم السيد راه ما جابوش، راه اليوم يومين. الجماعة خذونا احتياطات، عيطوا الجدارميه بالتليفون، عيطوا ما كانش. كي جابوا بوي ومو، بوي وجدو وناناه واللي حقت، قال لهم جدو صح راه جا وعلى 12 انا نسبخ ولا 12:30 هو جا مخرج. وين مديه؟ قالوا قالوا لهم ليه هو مثل ما خذا به الطريق تاع النهار. هي جدو يسبخ الوضوء، قالوا راك مدي الطريق، قالوا ما قالوا لهم ليه مقبول. الشيخ ما على بالوش. هذه وحده. ثانية قال لهم راه عنده 3 أيام مسكر الباب ويبكي ليل مع نهار. والقضية بويو ايه، قال لهم راه ينوح ليل ونهار مسكر الباب على روحه، وش بيه؟ قال ما عندناش خبر على بال. بصح هذا ابنه وهو يعز وهو كذا، يروحوا ليه انت اذا مسكر الباب ليل 3 أيام ولا 4 وانت تغب وتوسرى، على بالهمش. هذه مدها بالبحث هنا، مدها هنا في تولى brigade centrale. قال لهم راه 3 أيام وهو ساعة الجثة يتم، الجثة محكومة خاصة. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. حفيظي هذا كان باباه كل يسمى مطلق هو والزوجة، كل سبت يجي يديه على 9 على 12. السبت اللي قبل العيد هذا جداه على ثمانية وربع ولا هذا جداه. العشية ما قلبوش، كي ما قلبوش بغينا نديكلاريو، الشيخ قالنا ما كان له العش باباه داه يكسي عيد عيد وهذا، قلنا معليش. الغدوة الحد ما بانش، رحنا للدار قالوا لنا روحوا la police، روحوا déposer plainte فيها. كي رحنا ديكلارينا عيطوا له، كي عيطوا له قال لهم انا الطفل قلبته ليماه، وبقى يمشي بالهضره هذه سمعنا وحنا نحوسو ما كانش. هو متمسك في الاقوال تاعو باللي الطفل لو قلبو، حتى سمعنا لقاو الطفل في الغابة تاع جرمان. كي رحنا وهذاك عرفنا الملابس تاعو، عرفنا من الملابس الجثة متعفنه عندها سمانه وهي طايش في الغابة، ما مش معروف.